بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمنافقين والمشركين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلوات ثم الصلاة والسلام على أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلوات اللهم صل على محمد على أسد الغضنفاء والشجاع المظفر بالشفيع والشفاء قاسم توبہ وسحر سید اولیاء امام الہدى امیر المومنین صلوات اللهم صل على محمد وعلى السيدة المخدومة المظلومة المحرومة الحق میراث أبيها التي قالت صفت الأيام صاحب لو أنها صفت الأيام سرنا لأهلها بہت کھلوتی رہیاں آزاد روز بی بی دا تعارف پیا کروائنا جیڑی بابا دے جدیاں معظمہ بھی آئی زکیہ بھی آئی طاہرہ بھی آئی بابا دے جاور تو بال اس بی بی دا پہلو زخمی ہو گیا بی بی رو رو کے آدھے بابا ایو اجر ای دی